بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الأحبة، نبارك لكم مولد سبط النبي وريحانة النبي وسيد شباب أهل الجنة كريم أهل البيت الإمام الحسن ابن علي سلام الله عليه، ونسأل الله عز وجل أن يثبتنا على ولايته ومحبته والبراءة من أعدائه يا كريم. مولد الإمام الحسن عليه السلام مع السيد ميثم المحافظة الليلة في مأتم المرح.